الخبزة تاني، اسمح لي، كاينه الخبزه، ماشي معناتها واحد مغني سما هذا ماشي تائب الربي. خلي الله يبارك استي. لا، كاين ناس مؤمنين ويصلي ويحجوا ويذكروا ويديروا قيام الليل، لكن خبزته جاتو هكاك. هذه هات الدعارة. الخمر يا غلام، هات الخمر، خلينا نسكر ولا تبقنا. هكاك. نقول لك علاه، parce que فاق retard باللي الفن حرام. صح. كاين البعض هذه هي خبزتهم، خبزتها انها تغني في الاعراس، خبزته انه يغني في الاعراس. لا غالب، ما عندوش مدخول واحد اخر يوكل به ولادو. هي جاية كيما هكا، هذه هي الدنيا. كيما كمال القالمي، الله يطول في عمره، مرضى كمال القالمي، يا حسرة على كمال القالمي.